كان يا مكان، كان في زمان فنان محدش كان بيحبه ولا حد كان بيحب أعماله. مش هتصدقوا كمية الحاجات اللي حصلت في حياة الشخص ده وإزاي أثرت فيه ووصلته لفين. حكايتنا النهاردة هتبقى عن فان جوخ. تيجوا أحكي لكم قصة؟ يلا بينا. من الأسوأ فنيا إلى الأشهر عالميا، فينست فان جوخ. فنان هولندي الجنسية، اتولد سنة 1853. اتسمى بنفس اسم أخوه اللي اتولد قبله، بس أخوه اتولد ميت، والغريب إنه اتدفن قدام بيتهم وكان مكتوب على القبر فان جوخ. وده طبعا كان مؤثر في نفسيته. يعني تخيل انت عايش في بيت وبتعدي على القبر مكتوب عليه نفس اسمك بالظبط. فان جوخ كان عنده أخ تاني أكبر منه اسمه ثيو. كانوا بيحبوا بعض جدا وكان بيشجعوا بعد وفاة أهله، وكان بيعتبر أكبر وأهم مصدر دعم في حياة فان جوخ سواء معنويا أو ماديا. فان جوخ لما كان بيبقى بعيد عن أخوه كان دايما بيبعت له رسائل بيصف فيها حالته، مبسوط، فرحان، زعلان. كانوا أكتر من 700 رسالة، والرسائل دي هي اللي خلتنا دلوقتي نعرف قصة حياة فان جوخ. لما وصل ل 16 سنة اشتغل في معرض بيبيعوا لوح فنية، لأن هو من صغره وهو كان بيحب الفن وبينبهر بيه جدا. جات له بعد كده فترة اهتم جدا بشكله ولبسه، وساعتها حب بنت اسمها أرسيولا، وللأسف دي كانت أول صدمة عاطفية في حياته لما رفضته بإهانة واتريقت عليه. طبعا فان جوخ رجع يكتئب تاني واترفد من شغله اللي كان فيه. يزعل؟ أبدا، قال لا للحزن وجاب الحزن وحطه في دايرة وقال له لا، وقرر إن هو يرجع يكمل دراسته. قعد يتخيل أحلامه وطموحاته ويجمع أقلامه وكتبه عشان يذاكر ويدرس. راح هولندا وكمل دراسته. 6 months later. للأسف زهق وجاله ملل وساب دراسته ومشي. فان جوخ قرر إن هو يرجع للرسم، لأن دي كانت أكتر حاجة كان بيلاقي نفسه فيها. كلم أخوه ثيو، ألو أنا راجع للرسم وبقوة. تم 27 سنة وراح دخل أكاديمية الفنون وبدأ حياته في عالم الألوان. كان بيرسم الفلاحين وعمال المناجم والبؤساء، وكمان كان بيرسم نفسه. ومع الوقت اتغير رسم فان جوخ من الكآبة الشديدة والبؤس، وبدأ في رسم لوح جميلة مليانة ألوان مبهجة، وده دليل على تحسن حالته النفسية. بعدها اتعرف على أصحاب فنانين كتير، ومن أقربهم ليه كان واحد اسمه بول جوجن. بول جوجن ده كان عنده بيت وكان عايز يعمل رابطة للفنانين ويكون بيته هو مقرهم، وجاب فان جوخ يعيش معاه. والحياة بقى لونها وردي بالنسبة لفان جوخ، بس مش عايزاكم تفرحوا قوي لسه. وفي إحدى الليالي المظلمة فان جوخ كان قاعد بيرسم كعادته، وبول جوجن قاعد يتريق على رسومات فان جوخ إنه رسم واقعي ومشوش ومش منظم، وده فعلا كان باين شوية على رسومات فان جوخ من خلال خبراته الكئيبة. المهم اتخانقوا وسابوا بعض، ودي كانت ضربة قوية جدا في صالح الاكتئاب، لأنه خسر صديق ومقر عمل ورابطة الفنانين اللي كان شايف إن هي الخلاص اللي هتنسيه كل اللي فات ويبدأ حياة جديدة. نيجي لأكتر حاجة مشهورة في قصة فان جوخ، ودنه اللي اتقطعت. موضوع ودنه اللي اتقطعت دي هنقسمه ل3 قصص مختلفة، وهقول لكم رأيي اللي أنا شايفاه واقعي أكتر. أولهم، في روايات بتقول إن هو حب واحدة تانية وطلبت في إحدى المرات وهما بيهزروا ودنه كهدية ليها، وبالفعل قطعها وادها لها. تاني حاجة، هي في اليوم اللي اتخانق فيها مع صاحبه بول جوجن قطع ودنه من كتر التوتر والاكتئاب اللي هو كان فيه، وإن هو هيفارق صديقه. والأخيرة، إنه كان بيقال إنه هو بيتخانق مع بول جوجن راح هو اللي قطع له ودنه، وفان جوخ علشان خايف على صاحبه إن هو يتحاكم أو يتحاسب راح نفى الكلام ده وقال إن هو اللي قطعها لنفسه. غلبان قوي فان جوخ ده. المهم، أنا عن رأيي شايفة إن الاختيار التاني هو الصح، لأنه كل ما كان بيحاول يتطور ويحسن نفسيته كان في حاجة لازم تضايقه، فالاكتئاب شد عليه شوية فراح قاطع ودنه. طبعا فان جوخ حالته بقت من أسوأ لأسوأ، وبقى كئيب جدا، وده طبعا بان في رسوماته الأخيرة واختياره للألوان الغامقة. طبعا ثيو لما شاف أخوه في الحالة دي ما قدرش يسكت، شاف ساعتها إن أحسن حاجة إنه يدخل أخوه مصحة عقلية يتعالج بعد ما تشخص بأكتر من مرض واضطرابات نفسية ومشاكل طبية زي تسمم الأفسنتين أو إدمان الكحول أو الاضطراب الوجداني الثنائي، يعني شوية حاجات صعبة كده.
لما دخل المصحة أخوه باع لوحة ليه ب400 فرنك، ودي كانت أول وآخر لوحة تتباع في حياة فان جوخ، ودي لوحة واحدة من ضمن 900 لوحة فنية دلوقتي بتقدر بملايين. حابة بس أوضح لكم إن اللوحة اللي اتباعت اللي هي اسمها أعناب حمراء اللي اشتريتها كانت أخت صاحب فان جوخ. المشكلة هنا مش إن هي اشتريتها، المشكلة إن الروايات بتقول إن اللوحة أصلا ما عجبتهاش، وإن هي اشتريتها عشان يا إما تدعمه لأنه كان فقير، يا إما إنها كانت بتحبه. المهم إن هي اشتريتها بدافع العطف مش بدافع الفن. فان جوخ شاف إن ال400 فرنك دول ممكن إن هو يستغلهم إنه يروح لمصحة تانية أحسن عشان يتعالج أسرع، بس نوبات الصرع كانت بتأثر على كل حاجة بيعملها، لغاية ما في يوم من الأيام قرر إن هو ينتحر. فان جوخ قرر يضرب نفسه بالرصاص. مات؟ ما ماتش، عاش يومين في المستشفى وهو بيصارع الألم لغاية ما مات. فان جوخ مات وهو عنده 37 سنة بعد ما رسم أكتر من 2100 عمل فني، منهم 860 لوحة زيت و1300 بألوان مية وغيرها وأنواع كتير. الأرقام دي مختلف عليها في القصص، بس ده كان أكتر رأي مرجح. اتشهر بعد موته بعد ما عانى من الاكتئاب والفقر ومات منتحر، ومحدش حب أعماله غير بعد ما مات، واللي ساهمت في تجميعهم ونشرهم كانت جوانا أخت ثيو. فان جوخ كان دايما بيقول إن هو محتاج أهله وصحابه، وإن وجودهم ودعمهم كان هيفرق كتير جدا في حياته. السؤال هنا ليكم، تفتكروا في كام فان جوخ عايش معانا دلوقتي؟ كام واحد موهوب أو عنده أفكار تغير العالم بس مش لاقي الدعم من الناس اللي حواليه، ويمكن لما يمشي أو حتى يموت محدش برضه هيعرف هو كان بيعمل إيه ولا بيفكر في إيه ولا ده كان مين أصلا. أكيد ما عجبتكوش نهاية فان جوخ، لكن صدقوني لو وقفتوا جنب حبايبكم وشجعتوهم ودعمتوهم، وانت لو صدقت حلمك وفضلت وراه حتى لو مفيش حد جنبك، فأكيد النهاية هتبقى مختلفة كتير عن قصة فان جوخ، هتبقى أسعد وأحلى وأنجح بكتير. ودعموني معاكم يعني، ولا كمني معيش لا حبيبي ولا قريب ولا غريب. اكتبولي في الكومنتس ايه اكتر مقولة بتحبوها لفان جوخ، وحابين القصة الجاية تكون عن مين.